بسم الله الرحمن الرحيم. ولا زلنا في هذه الأمطار والخير والسيول في يوم 3/4/1432 هجرة. السلام عليكم، شلونك يا محسن؟ أنت وينك؟ والله في الجزعة، بشتك جانا المطر والسيول ذا الحين. ايه من تعدى المصاريخ بشوي انت في السيول لين تصل الجزعة. ها؟ وين؟ لا دونه شوي، يقف دونه. انا عني مصوره بتشوفه. انت وينك فيه؟ ايه زين، عن السيول يمينك وشمالك. السلام عليكم. سعد مسافر اجل. لا هو أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس.